مرحبا بكم. ياسين بونو ضمن أفضل 30 لاعبا في العالم ينافس على جائزة الكرة الذهبية، أكبر جائزة يتوج بها اللاعبون في مشوارهم الرياضي، حتى أن الفيفا قرر في وقت من الأوقات أن يدخل ليصبح شريكا في هذه الجائزة، ولكن انسحب وظلت هذه الجائزة كما فكر فيها أصحابها فرانس فوتبول أن تظل أرقى تتويج للاعبين في مسيرتهم الكروية. في كل سنة يتوج بطل. كما تعلمون ليونيل ميسي هو صاحب الرقم القياسي 7 كرات ذهبية، متبوعا بكريستيانو رونالدو ب5 كرات ذهبية. وقد تتساءلون وأين النجوم الكبار الذين كانوا في الماضي؟ طبعا القوانين تغيرت لأنها كانت فقط حكرا على اللاعبين الأوروبيين، ثم اللاعبين ينشطون في الدوريات الأوروبية، ثم بعد ذلك توسعت حتى أصبحت تشمل كل لاعبي العالم. إذا نتحدث اليوم عن ياسين بونو ضمن كوكبة مميزة من اللاعبين. هذه هي اللائحة الأولية، سيتم حصرها في وقت لاحق في 3 أسماء هي التي ستنافس على الكرة الذهبية. طبعا ياسين بونو لن يكون ضمن الثلاثي الذي سينافس على الكرة الذهبية، ولكن مجرد أن يدرج اسمه في قائمة 30 هذا في حد ذاته فوزا بالكرة الذهبية، وسأقول لكم لماذا. طبعا هو إنجاز مهم للكرة المغربية لشاب طموح، آمن بنفسه، آمن بإمكانياته، اجتهد وكان صبورا. وهذه طبعا هي أهم ميزة أنا برأيي بالنسبة لياسين بونو، هو أنه يعرف كيف ينحني حتى تمر العاصفة، ثم بعد ذلك ينهض ويكون قويا ويواجه أي عصار. هذا أهم شيء أنا لاحظته في شخصية ياسين بونو، ودائما مبتسم، ودود، تشعر بأن لا تهمه الدنيا ولا يهمه المال ولا تهمه الأحداث التي تدور حوله ولا حتى أهمية المباريات. يأخذ الأمور بكل عفوية وبكل بساطة، ولكن ميزته كما قلت هو أنه يعرف كيف يصبر حتى وإن لم يشترك، يبقى صبورا حتى من وضع على دكة البدلاء، وكم من مرة وضع حتى قبل أن ينتقل إلى نادي جيرونا أو نادي إشبيليا قبل أن يصبح أساسيا. كم من مرة كان في هذه الوضعية ورغم ذلك لم يشتكي، لم يقول بأنه يريد أن يغادر النادي، ظل صبورا، لكن حينما تتاح له الفرصة يصبح فعلا حارسا عملاقا ويلعب على المستويات العالمية. لذلك طبيعي جدا اليوم أن نرى اسم ياسين بونو في قائمة 30. ما هو مهم جدا في تواجد ياسين بونو في هذه القائمة هو أنه يوجد في هذه اللائحة ولا يوجد اسمان بارزان في الدوري الإسباني: تيبو كورتوا وتير شتيغن حارس برشلونة. تير شتيغن يرشحه الجميع ليفوز بجائزة أفضل حارس مرمى، جائزة لافياشين، ويعلنون ذلك بأنه لم يتلقى أهداف كثيرة، فقط 18 هدفا في 38 مباراة. إذا ياسين بونو حاضر، تير شتيغن غائب عن هذه اللائحة، تيبو كورتوا غائب عن هذه اللائحة. مجرد أن تضع قدمك ضمن هذه الكوكبة من النجوم يكفي، لأن صعب جدا منذ أن فاز بها لافياشين لم يستطع أحد أن يفوز من الحراس بجائزة أفضل لاعب في العالم، وهي الكرة الذهبية التي تمنحها فرنسا. فقط حارس واحد في تاريخ هذه الجائزة، وهو كان حارس عملاق، رغم أنه مر على تاريخ الكرة حراس عالميون: دينوزوف اللي قاد منتخب إيطاليا في كأس العالم 82 كما صدق منيع، وكان آنذاك 41 سنة، كان بإمكان أن تمنحه الجائزة تقديرا لمسيرته الكروية، ولكن لم يأخذها. نأخذ مثلا ريفر كان، نأخذ سيت ماير، نأخذ بانكس حارس منتخب إنجلترا. كان هناك حراس عمالقة، ولكن دائما التوجه يكون دائما نحو النجوم التي تصنع الفرصة، تصنع الأهداف، تسجل، تحرز الكثير من الألقاب. لذلك حراس المرمى صحيح أنهم يلعبون دورا أساسيا في صد الكثير من الهجمات، ولكن لا أحد ينظر إليهم، ينظرون إلى أصحاب اللمسات الساحرة، إلى القدم الذهبية التي تحرز أهداف وتعطي التتويج لهذا المنتخب أو لهذا النادي. إذا نحن لا نطمح في أن نرى ياسين بونو ضمن الثلاثي، ولكن تواجده يكفينا. اليوم سنعطي بعض الإشارات القوية لماذا تم اختيار ياسين بونو وتم استبعاد تير شتيغن وأيضا تيبو كورتوا. ببساطة لأن عدد المباريات التي خاضها ياسين بونو رغم أن الأهداف التي تلقاها كانت كثيرة، إلا أن الدور الحاسم الذي لعبه في الحد من خسارة إشبيليا أو المساهمة في فوز إشبيليا أو في إيصال إشبيليا إلى مراحل متقدمة كما حدث في الكثير من المناسبات مع إشبيليا أو مع المنتخب المغربي في كأس العالم. عدد المباريات عدد مهم جدا، نتحدث عن 25 مباراة في الدوري الإسباني، نتحدث عن 4 مباريات في دوري الأبطال، عن 6 مباريات في الدوري الأوروبي، عن مباراة
في كأس السوبر عن تقريبا 10 مباريات مع المنتخب المغربي، بما فيها 6 مباريات في كأس العالم. تذكر المباراة التي غاب عنها هي مباراة بلجيكا، حيث شعر بأنه ليس في أفضل حاله وطلب من وليد ركراهي أن يستبدله قبل انطلاق المباراة، ودخل المحمدي، وكان الانتصار الأول للمنتخب المغربي في كأس العالم. إذا نتحدث عن حارس له مشوار طويل، اجتهد، اشتغل، كان أساسيا، لعب الكثير من المباريات، كان حاسما، كان مؤثرا في تحديد نتيجة المباريات. لذلك حينما ينظر هؤلاء الخبراء، وهنا سنفتح قوس ونغلقه على الفور، لنذكر ليست هناك عواطف، ليست هناك مجاملات. حينما يتم اختيار لاعب معين ضمن لائحة، فهذا يعني أنه يستحق أن يكون هناك، ليس هناك تعاطف مع هذا النادي أو هناك جهة دفعت من أجل أن يكون اسم هذا اللاعب مدرج من القائمة. سأعطيكم مثال الحي حتى نتوقف عن هذه النقاشات البيزنطية. كريستيانو رونالدو على امتداد 18 عاما فهو حاضر في جائزة الكرة الذهبية، هذه المرة خارج قائمة ال30. حتى هو يعرف أنه خارج قائمة ال30، وكان سيستغرب لو أن اسمه وضع ضمن قائمة ال30. هناك شروط يجب أن تتوفر، ومن ضمن هذه الشروط أن اللاعب يكون مؤثر في مسيرة ناديه أو مسيرة منتخبه، وهذا بالفعل نجده في ياسين بونو سواء مع اشبيليا أو مع المنتخب المغربي. إذا لا نقاش حول هذا الموضوع. يبقى السؤال: ما هو موقع ياسين بونو ضمن ال30 حتى نعرف قيمة تواجد الحارس المغربي ضمن هذه التشكيلة من أفضل اللاعبين في العالم. سنأخذ ونجتهد حتى أخذ ورقة وأطلعكم على تمثيلية البلدان في هذه الجائزة. من أصل 30 لاعب هناك 4 أرجنتينيين يتزعمون بالطبع ليونيل ميسي، 4 فرنسيين لأن فرنسا كانت في المباراة النهائية يتزعمهم مبابي، ويتزعمهم أيضا كريم بنزيما حتى وإن لم يكن مع المنتخب الفرنسي في كأس العالم، لأن الروح القيادية للاعب، مساهمته وتأثيره في أداء ريال مدريد وفي نتائج ريال مدريد أعطاه الأحقية لكي يكون متواجدا. إنجلترا حاضرة ب3 أسماء يتزعمهم هاري كين بالطبع. سنذهب إلى منتخبات لديها لاعبان في هذه اللائحة، ويتعلق الأمر بألمانيا، كرواتيا، بمودريتش، وما أدراك ما مودريتش، 38 سنة، وذلك العطاء السخي الرائع الذي يتحفنا. أنا شخصيا لا أتوقف عن الإعجاب به، لأنه لمحة من لمحات هذا الزمان وفلتة من فلتات كرة القدم في هذا الزمان. نحن محظوظون أن يكون لدينا مودريتش كلاعب فذ. يجب أن نذكر بأنه حاز على الكرة الذهبية في 2018، علما بأن كرواتيا لم تكن بطلة العالم. من كان بطلا هو فرنسا، وكانت كرواتيا وصيفة بطل العالم، ولكن نجومية مودريتش جعلته يقنع الجميع ويصوتون لفائدته. إذا كرواتيا بلاعبين بما في ذلك مودريتش. هناك البرتغال لا يوجد اسم طبعا كريستيانو رونالدو. هناك النرويج، هناك منتخبات ودول لديها ممثل واحد: بلجيكا، إيطاليا، بولندا، جورجيا وكوريا. وهناك إسبانيا بلاعب واحد: رودريغو لاعب السيتي. لا يوجد أي لاعب في ريال مدريد أو في برشلونة رغم الراسية رغم الأسماء، لا يوجد أي لاعب من هذين الفريقين في قائمة ال30. على الصعيد الإفريقي 4 أسماء: أوسيمين لاعب نادي نابولي، هناك أيضا الحارس أونانا الذي يوضع أيضا مع الحارس بونو، وهناك محمد صلاح كالمعتاد 5 مرة يدرج اسمه في قائمة المرشحين للجائزة الذهبية، وياسين بونو. إذا حارسان أونانا وياسين بونو. الآن السؤال المطروح: هل فعلا لدينا حظ؟ الآن السؤال المطروح: هل جائزة لانفياشين ستؤول إلى ياسين بونو أو إلى حارس آخر؟ هناك مجموعة من الحراس يتنافسون على هذه الجائزة. إذا ما أخذنا بمنطق وجود أونانا وياسين بونو ضمن قائمة ال30 التي تصارع من أجل الكرة الذهبية، فالمنطق يقول بأن الصراع على هذه الجائزة، جائزة أفضل حارس مرمى، جائزة لانفياشين، من المفترض أن يتصارع عليها اسمان: أونانا وياسين بونو. اليوم هناك حديث يقال عن أن هناك اتجاه لمنح الجائزة لتير شتيغن للدوافع والأسباب التي ذكرتها منذ قليل. 38 مباراة، 18 هدفا فقط في مرماه، معدل مهم جدا، ربما معدل عالمي.
بالطبع الحنين الى تيبو كوبر كان مؤثر جدا في كثير من نتائج ريال مدريد، بما في ذلك نهائي كاس ملك اسبانيا امام اوساسونا. اذا ما احتكمنا الى المنطق يجب ان تكون الجائزه من نصيب واحد منهما، اونانا او ياسين بونو. ياسين بونو بكعب اعلى. لماذا؟ لان ياسين بونو وصل الى نصف نهائي كاس العالم ولعب 6 مباريات في كاس العالم، وهو في المركز الرابع عالميا مع منتخب المغرب. اذا اخذنا مثلا في معيار كاس العالم فوز الارجنتين وبالتالي ترجيح كفه ليونيل ميسي ليكون صاحب الكره الذهبيه، فالمنطق يقول ان ياسين بونو صاحب المركز الرابع مع المنتخب المغربي هو الذي يجب ان يفوز بجائزه ليف ياشين، والا سنكون قد اقدمنا على الكيل بمكيالين. نعطي الجائزه لليونيل ميسي وهو الاقرب على الاتحاد والمرشح الاول رقم 1 ليأخذ الجائزه المره الثامنه في مشواره. اذا كنا نؤمن بهذا المنطق فيجب ان نطبقه على مستوى حراسه المرمى. لا يمكن ان نعطي جائزه للاعب فاز بكاس العالم ولا نعطي جائزه للاعب احتل المركز الرابع. اين موقع اونانا من اداء ياسين بونو ونتيجه ياسين بونو في كاس العالم؟ اليوم ياسين بونو ممكن ان يفتخر بشيء، هو انه كان رابع كاس العالم على الاقل في هذا السياق الذي نتحدث عنه، لان الكره الذهبيه هذا الموسم مختلفه تماما عن المواسم الماضيه، ستجمع ما بين 22 و 23 وجزء كبير من 23، اي اننا اليوم في سبتمبر نتحدث عن انطلاق موسم منذ تقريبا شهر ونصف، اي اننا حينما سنسلم الجائزه في شهر اكتوبر نكون قد قضينا تقريبا 10 اشهر بالاضافه الى 6 اشهر في 2022. اذا ياسين بونو يتميز على الجميع بانه رابع كاس العالم، بانه فاز بالدوري الاوروبي مع نادي اشبيليا، وبانه وصيف كاس السوبر ولم يخسرها الا بركلات الترجيح امام السيتي افضل فريق في العالم حاليا. نتحدث عن ارقام مهمه لا تتوفر لا لاونانا ولا لتير ولا لتيبو كورتوا. لذلك اليوم النقاش يجب ان يكون حول احقيه ياسين بونو، ليس في ان يكون متواجدا مع ال30، في ان يكون صاحب جائزه ليف ياشين افضل حارس مرمى في العالم. انا ربما سنعالج على ما قاله وليد الكراهي، قال بالنسبه لي ياسين بونو هو افضل حارس في العالم. انا اقول لك يا وليد ليس بالنسبه لك وليس بالنسبه لكل المغاربه، كلنا نعرف قيمه ياسين بونو وفي العالم يعرفون قيمه ياسين بونو. الان بمجرد ان انتقل الدوري السعودي مع نادي الهلال شاهدتم التدخلات، لعب على المستويات التي عرفناها في اوروبا وعرفناها مع المنتخب المغربي بكاس العالم. هذا الحارس من طينه الحراس الكبار الذين مروا في تاريخ كره القدم، ليس في المغرب فقط ولكن في افريقيا وربما حتى في اوروبا. بونو كان بامكانه ان يكون ضمن افضل فريق في العالم عبر التاريخ وهو ريال مدريد، وحتى نغلق القوس هل كان ريال مدريد يريده او لا يريده؟ احيلكم على اللقاء الذي اجراه ياسين بونو مع الاعلام الاسباني، حيث قال بان كنت قريبا جدا وكان الخيار الاول هو ان يكون بونو حارس ريال مدريد، ولكن كما تعلمون جاءت فتره كاس افريقيا هي التي اثرت كثيرا في اتخاذ القرار، بالاضافه اقولها واعيدها واكررها الى جشع فريق اشبيليا حينما علم بان الرياض مهتم بخدمات ياسين بونو. الان هو في الهلال، والهلال هو افضل فريق في القاره الاسيويه. العملاق يلعب لانديه عملاقه، والتتويج يرافق من يجتهد ومن يكون دائما صبورا. أقول مبروك ياسين بونو هذا الإنجاز، وإن شاء الله نحتفي جميعا بجائزة ليف ياشين أفضل حارس مرمى في العالم. في أمان الله.